مباشر، نخدموا الناس الكل في الظلام، قاعدين انقطاع تيار كهربائي لهنا في الملعب الاولمبي مولاي عبد الله. كيف كيف برشا حاجات. بغيتش نهضر على التونسي هذا، ولكن فاش سأل المغرب بهذا الشكل هذا، يعني نهضر على شي حاجة ما كايناش اصلا في المغرب، ولهذا حنا ما غاديش نتعذبوا نجاوبوه ولا انا نجاوبو، نخليه ولاد بلادو يجاوبوا. هادشي اللي كاين. منبهرين بالبنيه التحتية اللي موجودة في المغرب. هو الملعب اليوم بالكمية الكبيرة نتاع الامطار اللي المغرب في كوكب والبقية في كوكب اخر. حتى كوت ديفوار. كوت ديفوار والكل، وتونس معاه. تعجبني ده اللي مختلفين. حتى تونس. حتى تونس معاه. المغرب في كوكب والبقية تعجبني يا فتحي. هذه الحقيقه، هذا الواقع. شكون اليوم حديث الكلام؟ احسن تنظيم كاس افريقيا ديال هذا العام هذا هو في المغرب، دازت عبر التاريخ هي في المغرب. Peace ليكم.